ما تتخيلون لذاذة هذه السلطة. مكوناتها سهلة: الدجاج تبلته بملح، فلفل أسود، بابريكا وبهارات إيطالية، وحطيته على شواية جدا ساخنة. أول ما يجهز أغطيه 5 دقايق، بعدين أبدأ أقطعه وأتركه على جنب. راح تحصلين على دجاجة جدا طرية زي ما انتم شايفين وجوسي من داخل. للسلطة: بيبي سبانخ وخس، ملفوف أبيض، ملفوف أحمر، المانجا، وهنا عندي شرايح الخبز المقلي شرايح اللوز والسمسم الأسود يختلف عن حبة البركة، وأخلطهم مع بعض. أحطهم في طبق التقديم وأزينها بقطع الدجاج. ممكن تضيفين أي شيء أنتي حابته زيادة. نسوي لها دريسنج ياباني جدا لذيذ: مايونيز ياباني أو مايونيز عادي، الطحينة، زيت السمسم، الخل، والصويا صوص والسكر والزنجبيل، ونخلط هذه المكونات كلها مع بعض أحصل على هذا القوام، ونحطها على السلطة وقت التقديم. وبألف عافية، تمتعوا بألذ السلطة.